مرحبا صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اليوم بالدي ام رح احكي لكم عن منتجات رح تستفادوا عليها كتير، وكمان رح احكي لكم عن منظفات للبيت بشكل عام. فاول شي لا تنسوني بلايك واشتراك وتعليق حلو مثلكم وشير للاصدقاء مشان يكبر قناتنا. اول شي رح ابلش لكم بهذا الكريم. من فترة صبية طلبت مني للأوردة الدموية يلي بالساقين، فهاد بيصير من التعب واللي عندهم زيادة الوزن فبيضلوا دائما قاعدين أو اللي بيضلوا دائما واقفين، فبيصير مثل أوردة دموية برجليهم وبيبين. فهذا الجيل بيخفف هاي الأوردة الدموية، وكمان اللي عندها رجلين تعبانة فهذا الشي بيخفف لها. فهي مستخلص من الكستناء وزيوت تانية كمان. فاستخدامه هو جاي مثل الجيل، بتحطيه على الساقين وبتدلكيهم هيك، تعمليهم مساج بسيط. وكمان فيكي تشوفي النشرة اللي موجودة جوات العلبة وتقريها وتشوفي كيف طريقتها. سعرها بس يورو 95 سنت. كمان عندكم هون حبوب، هي كمان من بذور الكستناء، فهي كمان للأوردة الدموية. باليوم تاخدي حبتين، حب الصبح وحب المساء، مع كتير مي، لازم تشربي بعدها كتير مي. فبيعزز الدورة الدموية للأوردة وبيخليها ناعمة تكون أو طرية. فهي الأوردة بتصير مثل ما قلت، إذا بتضلي دائما واقفة، شغلك دائما على الواقف، فهذا الشي بصير، أو من زيادة الوزن بتضلي دائما قاعدة. سعرها 4.45 سنت. كمان هون رح احكي لكم على بما انه هلا صار المرض ورشح واللوزات وهيك شيء، رح احكي لكم عن هذا الدواء. اما هون صبايا رح احكي لكم عن هدول الحبوب، او هي سكاكر، يعني ما فيك تبلعيها، يعني هي سكاكر، وفيك تاخدي اكثر من حبتين باليوم. فهي بيساعد على علاج السعال، التهاب الحنجرة، بحة الصوت، الحكة بالحنجرة كمان، وإذا عندك صعوبة بالتنفس بالأنف. وهون كاتبين بيصير لعمر 4 سنين وفوق، للأطفال وللكبار. فهي لالتهاب الحلق والسعال، وكمان سعرها 4.25 سنت. كمان في هاد نفس الشي كمان للسعال، بس هذا بيجي معه فيتامين سي وبيجي معه السكر غاي، يعني من دون سكر. فكمان هي لتهيج الأغشية المخاطية، منطقة الفم والحنجرة والحلق، وعلاج بحة الصوت والسعال وحكة الحنجرة. كمان من عمر 4 سنين وفوق، وسعره 4.25 سنت. للكبار والصغار بس يكون 4 سنين وفوق. عندكم هاد كمان بخاخ ماء البحر البارد، هاد للأنف بيجي، طبعا هو كمان ببلش من عمر 6 سنين وفوق. فبيعطي ترطيب وتنظيف للغشاء المخاطي للأنف. وقت بيمرضوا الأولاد بتعرفوا بيصير في جفاف بالأنف، فاستخدامه بتبخيه على فتحة الأنف عدة مرات، يعني مرتين 3 حسب، وكمان حسب يعني فيك أكثر من 5-6 مرات كمان. وسعر 4.75 سنت. في عندكم هون حبوب للأطفال، أول شي هن النباتية ومن دون لاكتوز، وكمان من عمر 3 سنين فيك تعطي هاي الحبوب ومن دون سكر مشان ما يخربوا اسنانهم. فكمان هاد بيعالج في التهاب الحلق وكمان صعوبة البلع والسعال، وهي بنكهة الفريز، يعني نكهتها طيبة، ومثل ما قلت هي نباتية. هي جاي حبوب امتصاص، فيك تاخدي تعطيهم حبتين، وإذا من 6 سنين وفوق 4 حبات، وسعرها 2.95 سنت. كمان عندكم صبايا هاي المجموعة للأطفال نازل سعره فأول شي هذا شامبو الجسم للأطفال اللي عنده بشرة حساسة، فهي من البندق وخلاصة البانسينول، وسعرها شوفوا من يورو وقديش نازل 95 سنت. كمان هذا بيجي لوشن لجسم البيبي، بيعطيه رطوبة، وهي كمان للبشرة الحساسة. كمان بيحتوي على البانسينول، وسعرها نازل 95 سنت. وهون عندكم الشامبو كمان نفس الشي. فهي المجموعة كتير
حلوة ونازل سعرها كتير، يعني شوفوا ل95 سنت. كمان هاي شامبو للجسم، هي كاتبين للفاميليان، يعني لكل العيلة من البيبي للكبار. بيعطي رطوبة للجسم، بيحتوي على البانسينول والبابونج وما بيخلي يصير جفاف بالبشرة. وسعره كمان من 2.45 نازل ليورو 20 سنت بس. في عندكم هذا التونر نازل جديد. طبعا هي اول شي من دون كحول، من دون مواد ضارة للبشرة. هي فيها تستخدموا الحوامل كمان لانه من دون عطور كمان. فهي تونر فيه 2% فيتامين سي و1% البانسينول، بوحد لون البشرة وبيعطيه توهج، يعني بيعطيه نضارة لبشرتك وبيفتح البشرة وبيحفز إنتاج الكولاجين وبيعطيه رطوبة، وكمان بيقلل الخطوط الدقيقة بالبشرة. قبل الاستخدام بترجي القنينة وبتستخدميها الصبح والمساء، واستخدمتيه الصبح لازم تستخدمي واقي الشمس، وسعرها 3.95 سنت. هلا هي القنينة مفتوحة فرح أغيرها. هذا بيعطي ترطيب قوي للبشرة، وكمان هو مهدي وما بيحتوي على العطور ولا الكحول. طبعا المنتجين هدول بيصيروا لجميع انواع البشرة شو ما كان نوع بشرتك. يعني اذا عندك احمرار بالبشرة بيهدي لك اياها، وكمان بيقلل الخطوط الدقيقة بالبشرة، ومثل ما قلت هو بيرطب البشرة. فيك تستخدميه مرتين باليوم الصبح والمساء، بس لا تقربيهم على منطقة العيون. بيحتوي على الجليسرين الأحماض الأمينية، وبيغذي البشرة وبيعطي إشراق ونضارة كمان. وسعرها 3.95 سنت. وهون كمان شفتوا من دون عطور، يعني كاتبة. في عندكم هاي الممسحة أو هاي الليفة بتجي بتعبيها صابون السائلة اللودالين من هون، وبيكون سهل عليكي التنظيف. سعرها يورو 35 سنت. كمان هون رح احكي لكم عن صبية طلبت مني كريم لصمات. فهذا الكريم عن جد ممتاز. هي كاتبين للجسم والبشرة، بس للتصميط كتير منيح. جربوه، فهذا ممتاز عن جد. يعني من فترة كمان حكيت لكم عنه. فهو للصمات كتير منيح، للصغار للكبار فعادي. فهي خاص للبشرة الحساسة، وسعرها بس 95 سنت. كمان في هاد للكريم لبشرة الأطفال الحساسة، هو من الأوليفيرا. بنعم البشرة وما بيخلي يصير فيه جفاف يعني، وسعرها كمان 95 سنت. كمان في عندكم هذا الكريم كمان للصمات، بس الأولاني اللي حكيت لكم عنه هداك بيجنن. فما بعرف إذا حدا جرب هاي واستفاد عليه فيكتب لنا إياه بالتعليقات. أما هاد سعره 2.15 سنت. هون رح احكي لكم عن هذا الكريم الشعر، هاد بزبدة الشيا. هذا الكريم لإصلاح ومعالجة الشعر، بيعطي نعومة للشعر، وهو للشعر التالف والتعبان والجاف، وريحته من ريحة جوز الهند والفانيليا. استخدام هذا الكريم بعد ما طلعتي من الحمام او يكون شعرك رطب شوي، تحطيه على اطراف الشعر، بعدين بتمشطيه لبينما هيك يوصل لفوق شوي وبعدها ما في داعي تغسليه ابدا. وسعرها 7.95 سنت. هون اجينا على قسم المنظفات بالدي ام. فرح احكي لكم عن انواع كتيرة من المنظفات. اول شي رح احكي لكم عن هذا البخاخ للعفونة. هلا صار وقتها بكل بيت بألمانيا بيصير بالزوايا عفونة، او بالحمام او بغرفة النوم، المكان اللي ما بيتهوى كتير. فهذا البخاخ عندكم 3.95. كمان في عندكم هذا البخاخ كمان للزوايا، كأنه هذا مكسور عم بينقط مي منه. فهاد كمان سعره 7.95 سنت. وهاد كمان حكيت لكم من قبل للحنفيات، للمجلة، للطناجر من تحت، للمقلايات من تحت، كمان كتير منيح، ويعني سعره كتير رخيص. كمان انا ما بستغني عنه. سعره 85 سنت بس. كمان رح احكي لكم عن هذا البخاخ.
هاد ممتاز يلي عنده غبرة بالبيت وين ما كان، عالطاولات، خشب، الخزن، تلفزيون. هاي 7 أيام ما بيخلي الطاولة أو التلفزيون يمسك غبرة، يعني بتضل 7 أيام نظيفة غرض اللي مسحتي فيه. بظن فهمتوا علي. سعره 2.95 يورو. كمان عندكم هذا البخاخ، هاد خاص للموبيليا بشكل عام، موبيليا الخشب، وسعره 3.95 يورو. كمان هون في ظروفة بتجي سائل للجلي. هذا الظرف هاد هي بودرة جاية بتفضيه بالعلبة اللي هلأ رح فرجيك اياها، وبعدين بتعبيها مي. هي من الليمون والزنجبيل والنعناع. طبعا بتفضيها بهي العلبة الفاضية، وبتعبي فوقها مي دافية. وهي العلبة سعرها 3.95 يورو. والظرف فهو لتنظيف الصحون والأطباق والكاسات، وضد الشحوم كمان فعال يعني. فمثل مو شايفين بالصورة، بتفضيها بالعلبة، بتحطي فوقها مي دافية، وسعر الظرف 1.95 يورو. كمان هون رح احكي لكم عن هدول الظروفة، عن جد ما بستغني عنهم نهائيا. هي بتجي صرفين مع بعض، كل مرة بتستخدمي ظرف. فبتعرفوا هون بألمانيا ابريق مي المغلي دائما بتصير تحته في كليس، فهاد بتفضي الظرف فيه وبتغليها وبتفضيها، بعدين بتعبيها مي عادية، وكمان بتغليها وتفضيها مشان ينضف. سعرها 55 سنت. وهاي بتجي عندكم للفرن، للشغلات اللي فيها شحم وزيت، ومثل الشواية كمان، فلتنظيف هذا الشيء. فهذا البخاخ كمان حلو. اول شيء اذا بدك تستخدميه للفرن، دفي شوي الفرن بعدين بخيه، بتلاقي كل الشحوم ينزل. و1.75 يورو سعره. كمان عندكم هاي الشفرة، هي جاي مثل الشفرة بينظف فيها الغاز احيانا بتلاقي فيه هيك بقع ما بتنقام بسهولة، فبهي الشفرة بتقيميها. سعرها 2.25 يورو. هون عندكم كمان ما بستغني عن هاد ابدا، هاي لبصمات البراد. فانا كتير بستخدمها للجلاية من برا، فجلايتي نفس البراد لونه فضي، فبخيه ومسحيه يعني بالاسابيع ما عاد يبقع، وكتير منيحة. فهي للبراد والجلاية، وسعرها 3.25 يورو. طبعا جلاية من برا. وعندكم هاي لتنظيف جوات البراد مشان ما يطالع روائح. فهي لتنظيف جوات البراد، بينظف البراد كتير منيح. كمان حلو بستخدمه. سعره 2.95 يورو. اما هاي اللي عندها برادة بيطالع روائح، مثل اذا حطيتي سلطة او شي شغلة بالبراد وطلعت ريحتها، فهي مثل هون بتفتحي الغطا وبعدين بتسكري الغطا كمان وبتحطيها بالبراد، فكل شي روائح بتشفطون. سعرها 1.95 يورو. هون عندكم هدول صبغات للثياب في كل الالوان، وسعرها 7.45 يورو. وعندكم هون صبايا هدول كربونات، هاي في منا بيستخدموه لتنظيف المطبخ، وكمان للمجلى، للحنفيات، لا كتير يعني تنظيف بيستخدموه. وهي بكربونات الصودا، يعني بتستخدم للخبز، للفلافل، فهي للتنظيف وللمطبخ، وهي من دون لاكتوز ولا ملونات ولا شيء. سعرها 1.65 يورو. عندكم هون صودا لتبييض الثياب الابيض، وسعرها كمان 1.65 يورو. وهيك صبايا وصلت معكم لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. ولا تنسوني بلايك واشتراك وتعليق حلو مثلكم، وشير للاصدقاء. اذا عندكم اي سؤال اكتبوا لي اياه بالتعليقات.